ہم حج پر نہیں جا سکتے، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ چاہنے کے باوجود، خواہش کے باوجود سب لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ وہ سفر کر سکیں حج کا، کیونکہ سب میں استطاعت نہیں ہوتی، اور حج تو صاحب استطاعت پر ہی فرض ہے۔ تو ایسی صورت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے پیچھے رہنے والوں کو بھی نیکی سے محروم نہیں کیا، لہذا ہم سب ان اعمال کے بارے میں اچھی طرح جان لیں جو خاص طور پر ان دنوں میں کرنے چاہیے۔ ان میں سب سے پہلا عمل تو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ذکر میں بھی خاص طور پر تکبیرات کا پڑھنا ہے، یعنی اللہ کی بڑائی بیان کرنا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سی تکبیرات پڑھی جائیں؟ تو اس میں مثال کے طور پر ایک تکبیر جس کا ذکر آتا ہے وہ ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کا ترجمہ ہے اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہت اسی کی ہے، تعریف اسی کے لیے ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یہ ان دنوں کا افضل الذکر ہے۔ اسی طرح ایک اور تکبیر بھی ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے۔ اسی طرح کچھ اور تکبیریں بھی ہیں، مثلا اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ اللہ سب سے بڑا ہے، بہت بڑا، اللہ اکبر کبیرا یعنی بڑا ہے، اور پھر کبیرا بہت بڑا ہے، والحمد للہ کثیرا، اور سب تعریف اللہ کے لیے اور بہت کثرت کے ساتھ، یعنی صرف تعریف نہیں، بہت کثرت کے ساتھ تعریف، بہت ساری تعریف، وسبحان اللہ، اور اللہ کی پاکی، یعنی میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں، بکرتم و اصیلا، صبح بھی اور شام بھی، یعنی دن رات میں اپنے رب کو یاد کرتا ہوں۔ تو خصوصی طور پر یہ تکبیریں ان دنوں کا افضل عمل ہے۔ ذکر الہی ایک ایسی چیز ہے جس پر انسان کا کچھ بھی خرچ نہیں آتا، اور ذکر کرنا کوئی مشکل عبادت نہیں۔ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آتے جاتے، کام کاج کرتے، نمازوں کے بعد، دن میں، رات میں، جب آپ کا جی چاہے اللہ اکبر پکارتے رہیے۔ ہم دیکھتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دونوں ان دنوں میں یعنی ذی الحج کے پہلے عشرے میں بازار کی طرف نکل جاتے، اور ان کا مقصد کوئی شاپنگ وغیرہ نہیں ہوتی تھی، بلکہ بازار میں چلتے پھرتے تکبیریں پڑھتے، اور ان کی تکبیریں سن کر دوسرے لوگ بھی تکبیریں پڑھنے لگتے۔ تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بلند آواز سے پڑھتے تھے تاکہ دوسروں کو بھی یاد دہانی ہو جائے۔ ہمارے لیے اس میں سبق یہ ہے کہ ہم صرف خود ہی نیک عمل نہ کریں بلکہ دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں۔ مثلا گھر کے اندر آپ اپنے بچوں کو پڑھوا سکتے ہیں، اپنے دوستوں کو اس عمل کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اپنے کام کی جگہ پر اپنے کولیگز کو بتا سکتے ہیں کہ ان دنوں میں یہ ذکر زیادہ سے زیادہ کیا جائے، اور اگر تکبیر کے سارے الفاظ یاد نہ بھی ہوں تو کم از کم اللہ اکبر کی کثرت تو ہو ہی سکتی ہے، کیونکہ یہ دن اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے ہیں۔ تکبیر جس کے بارے میں علماء نے دو قسمیں بیان کی ہیں، تکبیر مطلق اور تکبیر مقید۔ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اما التکبیر فی الاضحی فمشروع من اول الشہر الى نہایت اليوم الثالث عشر من شہر ذی الحجہ۔ عید الاضحیٰ کی تکبیروں کے متعلق فرماتے ہیں اس کی ابتدا جب چاند نظر آ جائے پہلے دن سے لے کر ذی الحجہ کی 13 تاریخ تک تکبیریں پڑھی جائیں گی۔ عید الفطر میں بھی ایک مسلمان تکبیریں تو پڑھتا ہے
قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، 30 کا عدد مکمل کرو، اور جب 30 دن مکمل ہو جائیں وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، پھر اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور عظمت کو بیان کرو۔ اور عید الاضحیٰ جب یہ موقع نصیب آئے تو ذی الحجہ کی ابتدا سے لے کر من اول 10 ذی الحجہ الى آخر یوم من ایام التشریق فی جمیع الاوقات فی اللیل والنہار والطریق والاسواق والمساجد والمنازل وفی کل موضع یجوز فیہ ذکر اللہ۔ جب یہ 10 دن انسان کو نصیب ہو جائے تو پہلے دن سے لے کر 13ویں دن تک تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کرے، دن ہو یا رات ہو، انسان مسجد میں ہے یا بازار میں ہے یا راستے میں ہے، اللہ کی کبریائی کو بیان کرے۔ الغرض ہر وہ جگہ جہاں اللہ کا ذکر ممکن ہو، جائز ہو، وہاں ان تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کیا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ معلومات، اور وہ اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں معلوم ایام میں۔ وَاذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ معدودات، ان گنے ہوئے دنوں میں اللہ کا ذکر کرو۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ معلومات ایام العشر، ایام معلومات سے مراد ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں۔ والایام المعدودات ایام التشریق، اور ایام المعدودات سے مراد ایام تشریق ہیں۔ 10 دن اور ایام تشریق 11، 12 اور 13 تاریخ کا دن، ان 13 دنوں میں اللہ رب العزت کی کبریائی کو بیان کیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کان ابن عمر وابو ہریرہ یخرجان الى السوق فی ایام العشر یکبران ویکبر الناس بتکبیرہما، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان 10 دنوں میں بازار میں نکل جاتے اور بلند آواز سے تکبیر کہتے، اور ان کی تکبیر کو سن کر بازار میں بیٹھے لوگ بھی تکبیریں کہنا شروع کر دیتے۔ اور صحیح بخاری کی ہی روایت ہے وَيُكَبِّرُ محمد بن علی خلف النافلہ، فرض نماز کے بعد تو تکبیریں صحابہ پڑھتے تھے۔ محمد بن علی کی روایت لے کے آئے ہیں امام بخاری کہ وہ نوافل پڑھنے کے بعد بھی تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کرتے۔ وَكَانَ عُمَرْ يُكَبِّرُ فِي قُبَّتِهِ بِمِنًا فَيَسْمَعُهُ أَهْلُ الْمَسْجِدِ، منا میں بیٹھے بیٹھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبے میں تکبیریں پڑھتے اور مسجد والے ان کی آواز سنتے، فَيُكَبِّرُونَ، تو وہ بھی تکبیریں کہنا شروع کر دیتے۔ وَيُكَبِّرُ أَهْلُ الْأَسْوَاقِ حَتَّى تَرْتَجْ مِنَا تَكْبِيرًا، یہاں تک کہ منا تکبیروں کی آواز سے گونج اٹھتا۔ وَكَانَ ابن عمر، اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ يُكَبِّرُ بِمِنًا تِلْكَ الْأَيَّامِ، ان ایام میں منا کے اندر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تکبیریں کہا کرتے۔ وَخَلْفَ الصَّلَوَاتِ، اور نمازوں کے بعد، وَعَلَى فِرَاشِ، اور اپنی چارپائی پہ بیٹھے بیٹھے بھی تکبیریں پڑھتے۔ وَفِي فُسْطَاطِ، اپنے خیمے میں بھی تکبیریں بلند کرتے۔ وَمَجْلِسِ، اور اپنی مجلس میں بھی جہاں وہ بیٹھتے تھے لوگوں کے ساتھ اور مسائل کو بیان کرنے کے لیے، وہاں بھی تکبیریں اونچی آواز سے پڑھتے۔ وَمَمْشَاهِ تِلْكَ الْأَيَّامِ جَمِيعًا، اور چلتے پھرتے بھی تکبیریں پڑھتے۔ وَهُوَ الَّذِي يُقَيَّدُ بِأَدْبَارِ الصَّلَوَاتِ،
في عيد الأضحى خاصة يبتدئ التكبير المقيد من عقب الصلاة. اور یہی وہ تکبیریں ہیں جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ منا میں بیٹھے پڑھ رہے ہیں، جن کو تکبیر مقید کا نام دیا گیا ہے. الذي يبتدئ، جس کی ابتدا ہوتی ہے، من عقب صلاة الفجر یوم عرفہ، یوم عرفہ کے دن فجر کی نماز کے بعد، وینتہی بعد صلاة العصر فی اليوم الثالث من ایام التشریق، اور ان تکبیروں کی انتہا 13ویں تاریخ کی عصر کی نماز پہ ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائی. یہ جس طرح عظمت والے دن ہیں، ان دنوں میں اللہ کی عظمت کو بیان کیا جائے. وَكَانَتْ مَيْمُونَةَ رضی اللہ عنہ تُكَبِّرُ يَوْمَ النَّحْرِ، میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی قربانی کے دن تکبیریں کہتی. وَكُنَّ النِّسَاء يُكَبِّرْنَ خَلْفَ أَبَانَ بْنِ عثمان، ابان بن عثمان کی تکبیروں کے پیچھے عورتیں بھی تکبیریں کہتی. وعمر بن عبد العزیز، اور عمر بن عبد العزیز جب تکبیریں کہتے تو عورتیں ان کی تکبیر کو سن کے تکبیریں کہتی. لیالی التشریق مع الرجال فی المسجد، ان ایام تشریق کی راتوں میں مسجد میں جب تکبیریں ہوتی تو عورتیں بھی تکبیر کہتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام تکبیر کے کن کن الفاظ کو اپنی زبان میں لاتے تھے؟ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، کننا نؤمر ان نخرج یوم العید، ہمیں حکم دیا جاتا کہ ہم عید کے دن عیدگاہ کی طرف آئیں. حتی نخرج البکر من خدرها، حتی نخرج الحیض، یہاں تک کہ ان عورتوں کو بھی ہم عیدگاہ میں لے کے آئیں جو کنواری ہیں، اور ان عورتوں کو جو ایسے خصوصی ایام میں ہیں کہ جن پہ نماز اس وقت ساقط ہو جاتی ہے، حیض والیوں کو. فَيَكُنْ خَلْفَ النَّاسِ، وہ لوگوں کے پیچھے اپنی صفیں بنائیں. فَيُكَبِّرْنَ بِتَكْبِيرِهِمْ وَيَدْعُونَ بِدُعَائِهِمْ، وہ بھی تکبیریں کہیں، نماز اگرچہ وہ نہیں پڑھیں گے لیکن تکبیروں میں شمولیت اختیار کریں. اور مسلمان جب دعا کریں تو وہ بھی دعا میں شمولیت اختیار کریں. یرجون برکت ذلک اليوم وطہرتہ، اس مبارک دن کی برکت اور پاکیزگی کو وہ بھی اللہ رب العزت سے طلب کریں. عبداللہ ابن مسعود، عمر رضی اللہ عنہما اور علی رضی اللہ عنہ، ان تینوں صحابہ سے جو منقول ہے کہ یہ دعا، یہ تکبیر پڑھنی چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دوسری روایت ہے جو مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اور تیسرا صیغہ سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں وہ یہ تکبیر پڑھا کرتے تھے.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير